السلام عليكم، bonjour، buenos días. Bon، دروك غادي ندير واحد la petite vidéo على واحد السيد راه خلى لي في commentaire بلي عنده 2 jours، est-ce que ينجم يدير la carte vitale pour 2 jours؟ Bon خويا، هنا ما عندكش ال droit باش دير carte vitale في 2 jours. Alors لازم لك تقعد هنا 3 mois، ولا خاصك justificatif تاع domicile باش justifier لهم، obligé تروح ال port de Valencia. Alors port de Valencia كاين تما يتكلفوا بك، دير تما justificatif تاع domicile، دي معاك ال passeport ودير justificatif de domicile وخليها dépasser 3 mois، après تقدم la sécu. حاجة واحدة اخرى، on sait jamais تكون مريض ولا حاجة ولا ما على باليش، خاصك دواء با يدير la visite ما عند الطبيب، ولا تروح ل port de Valencia ولا تروح ل 112 route Sevillano، كاين médecin تما باش دير carte vitale. تما الدواء gratuit، يعطيك الدواء باش تروح تجيب الدواء من ال pharmacie gratuit. En plus كي dépasser 3 mois تجيب ال justificatif تاعك، الفوتوكوبي تاع ال passeport والتصويره وواحد ال formulaire، وتروح تقدم la sécu وتدفع. Alors كي تدفع هما يعطوك ورقه، هذيك الورقة c'est un récépissé قارع، ماشي récépissé، حاجة هكا، ورقة هذيك بلي راك دافع، ومن تما يبقى عندك ال droit باش تروح عند الطباء ولا عند médecin privé ولا عند l'État ولا عند n'importe qui، choisis اللي بغاة قلبك وتروح عندها. سما carte vitale اللي غادي demander ها نتايا aide médicale. Et après je sais pas، monsieur عبدل، راني فهمتك، وكاش حاجة ولا حاجة ما كاش مشكل. والناس اللي راهم يجوا ال boucher ويحوسوا عليا، pas de souci، ما كاش مشكل، تنجم تقضي من هذاك ال boucher. راه كاين تما خونا رضوان، الله يبارك، انسان حلو، يعرف يهدر، يعرف يتعامل bien، نقي، propre. وزيد كاين تاني حسام، حسام ناس ملاح بالبزاف تاني، يتعامل غاية مع les clients، يخدم غاية، نقي، propre. ايا ونكملوها بال بوبكر. بوبكر انا حاطيناه تما spécial للدجاج، spécial كلش للعين، باش ما تفوتش العين. هذه هي، وربي يحفظكم وتهلاو بعضكم بعض. و nouvelle boucher ان شاء الله غادي نقول لكم كاين شي ما كانش، وندير un vidéo وتشوفوا كلش. ومرحبا بكم وربي يحفظكم ان شاء الله. وعبد الخويا، الا خاصتك حاجة ولا حاجة، روح ل port de Valencia، داوي تما، كان عندهم médecin يعطيك ورقة باش تروح pharmacien. وال carte vitale jamais تخدمها à n'importe pays في l'Europe في 2 jours، هذه laisse tomber، ما كاش منها. لازم لك في n'importe pays en l'Europe la loi pareil pour le carte vitale aide médicale، لازم لك تكون م résider 3 mois، هذه c'est clair خويا. وربي يحفظكم وملاقى رحمه ان شاء الله. وكاش حاجة ولا حاجة je suis là. انا نبغي social، socialiste، كما قال لك واحد مسكين يبغي المساكين، حاجة اللي نعرفها نقولها. ومرحبا بكم، وكثرونا بال j'aime، كثرونا بال j'aime، partagez، abonnez، s'il te plaît، por favor، من فضلكم. هيا نخليكم على خير ان شاء الله، والملاقاه après on verra، bye.